Dessous l'exercice 3, on considère une tige solide homogène de longueur L est égale à 1 mètre, de masse M en rotation autour d'un axe fixe delta horizontal passant par son centre de gravité. On agit sur la tige par un couple et on réalise son équilibre horizontal à l'aide d'un ressort. إذن هنا عندي une tige اللي تقد تدور على هاد l'axe delta. هذا هو l'axe de rotation. إذن هاد l'axe de rotation كيدوز من centre de gravité de la tige. كنطبقوا عليها واحد ان كوبل، يعني فاش كنقول ان كوبل راه هاد لي دو فورس عندهم ميم انتنسيتي، راهم باراليل وعندهم دو سونس اوبوزي. يعني فاش كنطبقوا ان كوبل راه غادي ندوروا هاد لا تيج. اذا باش نحققوا ليكيليبر ديالها كنجيبوا واحد لو ريسور اللي كيكون في هاد النقطه هادي باش تكون هاد لا تيج اون équilibre. 1. Faire le bilan des forces agissantes sur la tige. إذا بالنسبة le bilan des forces عندنا دائما قلنا كنبداو عندنا le poids. إذا 1 عندنا le poids de la tige. إذا بلا ما نكتب غادي ندير غير لي سامبول ديالهم. عندنا R هي la réaction de l'axe de rotation, يعني la force exercée par l'axe de rotation. On dit la force F1 ou la force F2. Donc on a la force F1 ou F2 qui est lié à un couple de forces, un couple de deux forces. On dit la tension du ressort ou là la force exercée par le ressort. 2. Calculer l'intensité de la force exercée par le ressort sur la tige. On donne GC. إذا GC هي هاد la distance هادي عطاوها لنا هي L sur 4. إذا هنايا 2 طلبوا منا أننا نحسبوا T. إذا بالنسبة ل T هي هاد la force exercée par le ressort غادي نرسموها. إذا هذه هي T. طبيعة الحال P هي هنايا و R هما لي فورس qui s'exercent sur la tige. إذا باش نحسبوا هاد la valeur de la force T غادي نطبقوا le théorème des moments. إذا en appliquant le théorème des moments on a la somme des moments des forces agissant sur la tige est égale 0. هذا هو le théorème de moment ou la deuxième condition d'équilibre. إذا هاد les forces هادو هما اللي شفنا في السؤال الأول. إذا le moment de P plus le moment de R plus le moment de couple، يعني بلاصة ما ندير le moment de F1 ou le moment de F2 كندير le moment de couple plus le moment de T par rapport à delta, هنا واخا ما نديرش هاد par rapport à delta est égal 0. وكنحسبوا بالنسبه لو مومون دو بي. اذا عندي بي راه لا لين داكسيون ديالها كوب لاكس دو روتاسيون. اذا لو مومون ديالها est égal 0. بالنسبه ل R même chose est égal 0 لان لا لين داكسيون دو R كوب لاكس دو روتاسيون، يعني كتقاطع مع لاكس دو روتاسيون. دابا لو مومون دو كوبل، بالنسبه لو مومون دو كوبل راه حتى هو خصنا ناخذوا واحد لو سونس باش نعرفوا واش هاد لو مومون بوزيتيف ولا نيجاتيف، يعني واش كيدور هاد الجسم في المنحى اللي اختاريتو انا ولا في العكس ديال المنحى. اذا هنايا نختار واحد لو سونس بوزيتيف. باغ اكزومبل نختاروا في هاد لو سونس، يعني اربيترير اعتباطي كما بغيت نختاروا. فالتمارين الاخرين اختاريناهم في هاد لو سونس، دابا نختاروا في هاد لو سونس هذا. لان هاد لو كوبل هذا باش فاش كنطبقوه راه كيدور هاد لا تيج في لو سونس كونترير ديال هاد لو سونس بوزيتيف. اذا لو مومون دو كوبل راه نيجاتيف، يعني موان تي موان اف، يعني لا فورس F1 ولا لا فورس F2 لأن F1 est égal F2 est égal F fois
la distance entre eux. Et dans la distance entre eux, c'est GC. C'est la distance GC. بالنسبة le moment de T par rapport à delta. إذا T عندنا في هاد لو سونس هذا. إذا لا إلا طبقنا غير هاد تي بوحدها راه هاد لا فورس هادي راه غادي تدور هاد لا تيج في لو سونس اللي اختاريناه بوزيتيف. إذا لو مومون دو تي راه بوزيتيف. إذا بلوس تي فوا لا ديستونس اونتر لا لين داكسيون دو تي. إذا هنايا في لو كوبل كناخدو لا ديستونس اونتر لي دو فورس. أما هنايا كناخدو لا ديستونس اونتر لا لين داكسيون دو تي la ligne d'action ou l'axe de rotation يعني هاد جي بي d'un fois جي بي وهاد جي بي هادي يعني من هنا حتى لهنا راه هي لان هاد لاكس دو روتاسيون جاي في الميليو جاي مع لو سونتر دو غرافيتي يعني هاد جي بي راه هي ال sur 2 اذا سي بلس تي فوا ال sur 2 وحتى بالنسبه لهنايا عطاونا بان جي سي سي ال سور 4 اذا لو مومون دو كوبل سي موان اف فوا ال سور 4 اذا كنعوضوا في هاد العلاقه هادي اذا هادي تيغال 0 هادي 0 ونعوضوا لو مومون دو كوبل سي موان اف فوا ال سور 4 لو مومون دو تي سي بلس تي فوا ال سور 2 اي تيغال 0 وغادي نجبدوا تي في هاد الحاله. إذا T est égal F fois L sur 4 divisé par L sur 2. Donc T est égal F fois L sur 4 divisé par L sur 2. إذا هاد L underboy ليها وغادي تبقى 1 sur 4 divisé par 1 sur 2 c'est 2 sur 4 c'est 1 sur 2. 1 sur 2. إذا دابا بقانا نحددو هاد اف. اذا اف ما عطيناهاليش في لي دوني هنايا ولكن الا لاحظت في هاد لا فيغور كنلقى بان عطاوني واحد لاشال. اذا شنو عطاوني في لاشال؟ عطاوني هاد القياس كيساوي يعني كيقابلو 2 نيوتن. يعني غادي نشوف انا بالمسطره شحال هنا غادي نلقى 0.5. اذا بالنسبه لاشال اللي خداو راه 0.5 سنتيمتر كتمثل 2 نيوتن. نمشي لا فورس ديالي ونشوف شحال فيها يا اما نحسب هادي ولا هادي راهم بحال. اذا غادي نشوف بانها فيها 1 نيوتن. اذا 1 نيوتن غنشوف شحال فيها من 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر غنشوف شحال فيها من نيوتن. اذا سي 4 نيوتن وبالتالي هاد اف راه كتساوي 4 نيوتن. اذا تي est égal 4 fois 1 sur 2 alors t la tension du ressort est égale 2 نيوتن. بطبيعة الحال هاد لا فورس راه كل ما بعدنا على لاكس دو روتاسيون راه لا فورس كتكون صغيرة. 3. On modifie les points d'application du couple F1 F2 de telle sorte que A devient le point d'application de F2. يعني غادي نغيرو les points d'application de F1 و F2 قالك دو يعني هاد A هادي هي اللي غادي تولي البوان دابليكاسيون دو لا فورس F2 يعني F2 غادي نديروها هنايا tout en gardant la même distance entre les lignes d'action et la même direction entre les couples. ونخليو هاد لا ديستانس اونتر هاد لي دو فورس يعني ما نبدلوهاش. اذا اولا ا ريبريزونتي لو شيما دو مونتاج اوبتوني يعني غادي نعاودو نرسمو لو شيما. اذا بالنسبه لهاد لا تيج قلنا هنايا هاد لا فورس اللي كانت في هاد لو بوين في جي غادي تولي في ا. اذا هنايا F2. لأن فين غادي تجي فين غادي تكون البوان دابليكاسيون دو F1. إذا البوان دابليكاسيون قالوا لنا ما نبدلوش هاد لا ديستونس اونتر لي دو فورس. إذا باش ما نبدلوش هاد لا ديستونس هاد لو بوين غادي تكون في L sur 4. L sur 4 L c'est 1 L sur 4 c'est 0.25 يعني L sur 4 غادي تكون هنايا. إذا هنا غادي تولي البوان دابليكاسيون دو F1.
اذا هذا هو لو مونتاج. اما هنايا راه ما غاديش نبدلو هاد تي، وبطبيعه الحال قالوا لنا ما نبدلوش حتى لي ليني داكسيون. اذا راه خليناهم باراليل و بيربونديكولار لا تيج. بي هذا هو لو مونتاج. بي كالكولي ا نوفو تي كونكلور. اذا باش نحسبوا ا نوفو تي شنو غادي نطبقوا؟ نفس الشيء غادي نطبقوا داك لو تيوريم دي مومون، يعني بحال في السؤال الثاني. اذا شنو غادي يتبدل هنايا؟ غادي نمشيو بالنسبه لبي ما غاديش تبدل، راه ديما هي غادي تبقى في هنايا في لو سونتر. اذا بي هنايا وراها كتقاطع مع هاد لاكس دو روتاسيون، يعني زيرو. بالنسبه لار حتى هي زيرو. بالنسبه لتي هي اللي باغيين نحسبوا هاد لا فالور دو تي. اذا ما غادي يتبدل والو. لان شنو اللي غادي يتبدل؟ غادي نمشيو للكوبل. اذا الكوبل بدلنا له البلاصه ديالو. اذا قلنا ردينا بان هاد اف 2 راها في ا وماشي في هذا في جي. اذا واش غادي يتبدل هاد لو كوبل؟ اذا لو كوبل قلنا هو اف ولا ديستونس. اذا هاد جي سي غادي ترجع باغ اكزومبل هنايا غادي نديرو سي بريم. اذا وهنا غادي تولي سي ا سي بريم. اذا هنايا سي ا سي بريم. ولكن هاد ا سي بريم راه هي نفسها جي سي، لان قلنا هاد لا ديستونس بيناتهم ما كتبدلش. اذا هاد جي سي سي ال سور سي ال سور 4 حتى ا سي غادي تكون هنايا ال سور 4. اذا هاد لو مومون دو كوبل ما غاديش يتبدل، وبالتالي فاش غادي نحسبوا تي في هاد الحاله غادي نلقاوها راه عندها لا ميم فالور. اذا من هنا شنو ممكن اننا نستنتجوا؟ ان هاد لو كوبل راه ما كيتعلقش بالبوزيسيون فين كاينين هاد لي بوين دابليكاسيون في لو كور اللي باغيين ندوروه. يعني ما كيتعلقش في لي بالموضع، يعني بالموضع ديال هاد لي بوين دابليكاسيون، وما كيتعلقش بهاد لاكس دلتا فين غادي يكون. هو كيتعلق غير بلا ديستونس اونتر لي دو فورس. يعني واخا بدلنا هنايا لي بوزيسيون دي بوين دابليكاسيون راه يعني ما اثرات لناش على لو مومون دو كوبل. اذا هذا هو استنتاج. لا valeur du couple ne dépend pas de la position des points d'application des deux forces et de la position de l'axe de rotation. اذا هنايا ممكن نعاودو نحسبوا هاد لا valeur de t، ولكن هاد المره هاد لو ريسور ما غاديش يكون بيربونديكولار، ولكن غادي يكون انكليني دان اونغل الفا بارابور على لوريزونتال. اذا الا عطاوني هاد لونغل هادي الفا ممكن عاوتاني نعاود نحسب هاد تي. اذا ناخذوا باغ اكزومبل الفا ايكال 30 دوغري وعاودوا حسبوا شحال لا فالور دو تي. غادي تلقاوها بان هاد المره راه غادي تبدل، لان هنايا هاد المسافه غادي تكون ما بين تي وما بين لاكس دو روتاسيون راه ماشي هي هاد او سي. يعني داك الساعه عاوتاني خصنا نستعملوا هاد لونغل الفا.